الاخوان والاخوات، اهلا ومرحبا بكم. الامطار ديال الخير الان ولله الحمد بدوار ايت بن عقا، جماعة عين الجماعه، نواحي مكناس. ما شاء الله ما شاء الله، اجواء اللي كتفتح لها النفس وكيرتاح لها القلب. هذه هي الاجواء اللي كيرتاح لها الكساب والفلاح. الامطار ديال الخير ولله الحمد. الاخوان، بزاف ديال الناس يعني لما شافوا واحد الفيديو مؤخرا نشرته، وكان البقر شي بقرة وبغل كذلك كانوا برا كطيح لهم الشتا، بزاف ديال الانتقادات وبزاف ديال سميتو. فاللي ما كيعرفوش هو انه هاد الامطار ديال الخير وهاد الشتا راه مفيدة ومفيدة ومفيدة جدا، عفوا، للبقر البهايم بالخصوص، لان هاد الشتا هادي كتغسل الجلد ديال البقر، ومزيان لهم حتى ديك الطفيليات الخارجيه، يعني كتقتلها بالمرة. وراه الفلاح او الكساب راه ماشي عبثا كيخلي الكسيبه ديالو حاليا، البقر والبهايم، الغنم لا، ماشي غير هكذا كيخلي انه طيح عليه الشتا، خاصة انه هاد الامطار ديال الخير في هاد الوقت هادي يعني ما كتكونش باردة، خاصة بالنهار ما بارداش بزاف. فانتم كيف كتشوفوا الشتا كاطيح وهي مزال مكمعه ما والو. شي بهيمة تعاود فين كاين لهيه، ما شاء الله، خيرات ربي تبارك الله ولله الحمد، ومازال الخير القدام باذن الله. الامطار ديال الخير غتكون اليوم وغدا كذلك، والله ينفع بها البلاد والعباد.